السلام عليكم خوتي خواتاتي ايتما ديستما. اعتذر عن الفيديو السابق، ما عرفتش كيفاش تمسحوا لي بعض اللقطات من الفيديو. المهم هذه تتمه ديال الفيديو. نخليكم دابا مع الفيديو. هذه هي مريندا اللي دينا معنا الفرماج واملو والخبز واتاي في الترمو وباستا والكيكه. فتحت على الفران عليها تفشات كيف ما كتشوفوها. وصلنا لنهاية الفيديو، ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وجاكم ندوافو الكيد على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.